صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنصار الخير والبركة والمدينة المنورة. ما شاء الله تبارك الله. الإفطار والسيول على النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر، اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا. الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. الله أكبر. أمطار المدينة المنورة. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. ألو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.